مالكي وليتي ديما بوحدك. انا راه اكثر انسانه اجتماعيه، ولكن راه شحال هذا قلبت الطبالي ورميت الكراسه. راه ما عندي ما ندير بنادم منافق في حياتي. انا ما عنديش مع الناس اللي كياكلوا مع الديب وينبحوا مع الكلب ويبكيو مع الراعي. يا اما تبغيني نبغيك، يا اما ما عندي ما ندير بك. الجلسة اللي مبنية على النفاق ونقشروا في الدور عباد الله بلاش منا. هما يجبدونا يحشو فينا خنجر وحنا خاصنا نسكتو ونشوفو بالعين، ولا هدرنا وعلى حقنا تكلمنا نتسماو ما مزيانين. يتحولوا الفقهاء يفتوا علينا قصة سيدنا يوسف اللي تغدر وتلاح في بير، يصبح شي يدعي فيهم علينا وشي يقول امين. قصتهم قصة الكذابين اللي صدقوا كذبتهم وستروها وهما قدام عيوننا مفضوحين وعريانين. نقاو على برا والقلوب غاملين، باش يتنقاو خاصهم آلاف السنين. صفة صفة بنادم والعقول مدودين، تواضعنا وقلنا نكونوا معاهم مؤدبين، عطيناهم شوية من وقتنا وبغاو يركبوا على ظهورنا الجنحين. العسل قطر من فمهم لكن ماشي d'origine، ينافقونا وهما فينا ما حاملين، يحشيو في الهضور وبعيونهم علينا متغامزين، وحنا لاعبينها حتى بشي ما سامعين. اردونا حمير بالودنين وحنا كل شي عارفين، وعلى تفاهتهم ساكتين. لا جات غير على القباحه وتصارت اللسان، نسمعوهم كلام يتقبل الودنين، محال ينساوه الى يوم الدين.